يعني هذا شعر انسان طبيعي. بالنسبة لل baby hair اللي هنا، اظفرها، شو اسوي بيهن؟ حتى من اسوي هيجي يصير اكو تراكم. يعني هاي المعاناة، يعني بالتصوير دائما ما نعرف شو نسوي. شنو رايك ريهام؟ شو نسوي؟ منو هذول؟ أقص؟ جهالك انت شالتها وياهم. اقص؟ شو اسوي؟ ساندي، انت ما عندك baby hair. انت وضعك احسن من وضعي، انا من هذول اللي طلعن يوقفن. تعالي راوينا اياهن، اياهن من هذول شنو؟ انا ذني. وين؟ شنو؟ احنا علبة في علبه. انا ذني، ها ما مبينة سوا. ساندي، هذا كذب. وش مو علي. هياته. بابا، ترى هذول، انت دا تشوفين الفرق؟ دا تشوفين الفرق ساندي؟ اكو هو فرق. صراحة من ناحية فرق. يعني مأساوي حالتي. okay خلاص، يلا روحي. انا يلا. حاليا شعري.